بسمة الوطن. يا هلا يا هلا، تفضل استاذ، تفضل يا حضرة فنانة. يعطيك العافية معالي الوزير ومبروك. شكرا. بالحقيقة أنا عندي مشروع، بدي أعمل فيديو كليب من خلال فنانة صبية أحكي فيه عن المشاريع والخطط والطموحات لتكون وزارة الاتصالات بلبنان هي الوزارة المثالية. ما إلك إلا الفنانة روزا. روزا بهالأمور بتكسر الأرض. مع احترامي وتقديري لفنها، لكن أنا ما عندي اطلاع على أعمالها. في شوف شي أغنية أو فيديو كليب لها؟ طبعا. فوت على اليوتيوب، عندي كذا فيديو كليب، فيك تعمل download لشي واحد وتشوفه. الانترنت بطيئة شوي. أغنية إنجليزية على لحن Non Rien de Rien. هيها. رح أعمل لها download. بس الانترنت بطيئة شوي، ننطرها نطفي. مستعجلين؟ Non, ça va. قهوة، نشرب قهوة؟ Okay. بيبيرو، 3 قهوة. اها نزلت الأغنية، برموا لعندي نحضرها سوا. إيه؟ شو هيدا؟ ما الانترنت بطيء، تعمل download، كنتي ختيرتي بالغنية. عفوا. بس كاميرتك حلوة، كاميرتها حلوة ما هيك؟ بسمة الوطن.